السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايبة معاكم أسعار ومميزات تليفونات أوبو وأساميهم. مواصفات أوبو إي 94، مواصفات أوبو إي 74، مواصفات أوبو إي 54، مواصفات أوبو برو فاند اكس 3. سعر ومواصفات أوبو رونو 5 4G. مواصفات أوبو رونو 5 5G. مواصفات أوبو A15s. مواصفات أوبو E15. مواصفات أوبو E73. أوبو E53. أوبو E93. أوبو رونو 4. أوبو رونو 4 برو. أوبو فاند اكس 2 برو. أوبو اي 12. أوبو اي 92. ده جميع أنواع أوبو الموجودة. هتكلم معاكم دلوقتي على المواصفات بتاعتها. مواصفات هاتف أوبو رونو 5 4G. هذه هي مواصفات نسخة رونو 5 4G الموجودة في مصر، كما يوجد نسخة أعلى من الهاتف باسم رونو 5 5G موجودة في مصر أيضا وبسعر عالي. يأتي الهاتف بأبعاد 7.7 في 73.3 في 159.1 مليمي. وزن الهاتف يقدر ب171 جرام. يدعم الهاتف شريحتين اتصال من نوع نانو سومو. يدعم شبكة الجيل الثاني 2G والجيل الثالث 3G والجيل الرابع 4G. الخامات التي تم استخدامها في تصنيع الهاتف تأتي من البلاستيك المصنفر. الشاشة تأتي على هيئة الثقب من نوع أمولو ED بمساحة 6.4 بوصة بجودة L4 HD زائد بدقة 1080 بكسل في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 410 بكسل لكل إنش، مع دعم الشاشة لمعدل التردد الأعلى إلى 90 Hz، ويمكنك الانتقال إلى 60 Hz لتوفير الطاقة في حالة عدم الحاجة إليها، بالإضافة لدعم الشاشة للأبعاد العرض بنسبة 20:9 للعرض، محتوي أكبر على شاشة الهاتف، بالإضافة إلى وجود طبقة حماية على شاشة الهاتف جوريلا الجيل الثالث. يأتي الهاتف بذاكرة صلبة 128 جيجا بايت مع ذاكرة عشوائية بسعة 8 جيجا بايت من نوع LB دراي 4 في. يدعم الهاتف إمكانية زيادة المساحة التخزينية عن طريق كارت ميموري حتى 256 جيجا بايت في منفذ منفصل. أما عن الأداء فالهاتف يأتي بمعالج من شركة كوالكوم من نوع 720G سونبي دراكن بتكنولوجيا L8 نانو، معالج رسومي من نوع 618 إدروني، فهو نفس معالج إلى 4 أوبو رونو 4 السابق وإلى إكسيمل راديوم نات 9 برو، مع داعم الهاتف إلى وضع الألعاب لتعزيز أداء الهاتف للحصول على تجربة أفضل بالأخص أثناء الألعاب. الكاميرا الأمامية تأتي بدقة 44 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2:4 أما عن تصوير الفيديوهات فالكاميرا الأمامية تدعم التصوير بجودة FHD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 أطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة
HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير إلى سلو موتون بجودة FHD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 120 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 240 إطار في الثانية. الكاميرا الخلفية تأتي بكاميرا رباعية، حيث تأتي الكاميرا الأولى بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1:7 f، وهي الكاميرا الأساسية. أما عن الكاميرا الثانية فتأتي بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2:2 f، وهي الكاميرا الخاصة بالتصوير الواسع. أما عن الكاميرا الثالثة فتأتي بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2:4 f، وهي الخاصية بالتصوير عدسة 2:4 f، وهي الخاصية بالتصوير المانو وعمل العزل والبروترية، بالإضافة إلى فلاش أحادي من نوع ليد فلاش. أما عن تصوير الفيديوهات فالكاميرا الخلفية تدعم التصوير بجودة 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة FHD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 أو 60 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 60 أو 30 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير السولو الموتن بجودة FHD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 120 و480 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 240 و960 إطار في الثانية. الواي فاي يأتي بتردد، بالإضافة لدعمه إلى الدولو باند واي فاي دريست هوت بوس. البلوتوث يأتي بإصدار 5.1 بالإضافة لدعم E2DBLE Optics HD. يدعم الهاتف GPS مع دعمه لأنظمة الملاحة الأخرى مثل المكتوب تحتها وسائل الأمان والحماية الموجودة بالهاتف. يدعم مستشعر البصمة ويأتي أسفل الشاشة، كما يدعم خاصية الفاز انلوك. يدعم الهاتف معظم المستشعرات الأخرى، حيث يدعم التسارع والقرب والبوصلة والجيروسكوب الخاص بتشغيل نظارات الواقع الافتراضي LVR على الهاتفك. يدعم الهاتف منفذ 3 إلى 5 ملم الخاص بسماعات الأذن. منفذ إلى USB يأتي من نوع تيوبو سي، بالإضافة لدعمه لخاصية الأوتو جي. البطارية تأتي بسعة 4310 ملي أمبير مع دعمهم لشاحن السريع بقوة 50 واط بتقنية السبرو فوك. الشاحن المرفق في العلبة 65 واط ويقوم بشحن الهاتف بقوة 50 واط وبكفاءة. يأتي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة أوبو الأحدث إلى كلور أوس 11.1. يتوفر الهاتف باللون الأسود وباللون الفضي، ويوجد نسخة ثالثة تعرف باسم مارفيل إديشن. عيوب الموبايل: الأوبو رونو 5 4G يفتقد إلى الصوت الاستيريو، لا يدعم خاصية الدفع الإتلاميسي NFC
المعالج ليس الأقوى حاليا في فئته السعرية، ولا نعلم لماذا لم يأتي تطوير المعالج، ومع ذلك فيقدم الهاتف أداء مرضي جدا بسبب السوفت وير المستقر الخاص بشركة أوبو. لا يعد الهاتف تطويرا جذريا بالمقارنة مع أوبو رونو 4 جي، بخلاف الكاميرات بفارق بسيط وسرعة شحن البطارية الأعلى وتردد الشاشة إلى 90 هرتز. مميزات أوبو رونو 5 4G: وزن الهاتف خفيف سيسهل حمله واستخدامه، يدعم شريحتين اتصال وكارت ميموري في نفس الوقت، أداء مقبول من الكاميرا الخلفية ولكنه ليس الأفضل مع وجود روديومو ناتو 10 بورو سمونيك E52 بصمة مدمجة بالشاشة، تقدم سرعة استجابة ممتازة جدا، يدعم الشحن السريع بقوة 50 واط، ويتم شحن الهاتف في 45 دقيقة فقط. شاشة أموليد بشكل الثقب مع تردد 90 هز، تقدم تجريبي جديد من حيث سرعة الاستجابة والسطوع، ولكن الشاشة ليست الأفضل في درجة اللون. شبكة اتصال قوية جدا كالعادة. أوبو فتح علبة هاتف أوبو رونو 5 4G. هاتف أوبو رونو 5 4G مع سكرينة تم وضعها بشكل مسبق رأسي. الشاحن 65 واط ويدعم الشاحن سريع 50 واط لشحن الهاتف بدون مشاكل. سلك USB مع نوع تيوبو سي. جراب ظهر لحماية دبوس معدني. كتيبات دليل بدء الاستخدام السريع. ضمان الهاتف. سماعات الأذن. سعر هاتف أوبو رونو 5 4G السعر الرسمي 5690 جنيه، وفي المحلات بحوالي 5350 جنيه للنسخة 128 جيجا مع 8 جي رام. ويوجد نسخة أخرى من الهاتف باسم رونو 5 4G بسعر رسمي 6690 جنيه، تأتي بنفس المواصفات ولكن مع تصميم مختلف وجراب مختلف وسماعة أذن مختلفة الشكل. كما يوجد نسخة أعلى من الهاتف باسم رونو 5 4 والتي تأتي داعمة للشبكات الجيل الخامس بمعالج كوالكوم سناب دراجون 765 جي مع سرعة شحن أعلى 65 واط، ولا تدعم تركيب كارت ميموري. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني بلايك وبشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. سلام عليكم.